القانون. روق يا حضرة الشرطي، أنت بتعرف إنه من المستحيل تفيق الموتى. الموتى؟ سمعتكم عم تتحدثوا، عم فكر بإجرائه. أبداً، القانون لا يبالي بالصداقة. هيك يا شرطي؟ مظبوط سيدنا، القانون لا يبالي بالصداقة.